الأول ألف إلى عمل. السؤال الأول، كل طالب إنه سيجيب عن 4 أسئلة. السؤال الأول من الطالب الأول: في أي شيء يجب الموافقة بين المبتدأ والخبر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يجب الموافقة بين المبتدأ والخبر في التذكير والتأنيث وفي الأفراد والتثنية والجمع. ما شاء الله، الإجابة صحيحة. إنه قد فاز بالإجابة. السؤال الثاني على نص طالب: كم نوعا للضمير؟ للضمير 5 أنواع: المرفوع المتصل، المرفوع المنفصل، المنسوب المتصل، المنسوب المنفصل، والمجرور المتصل. ما شاء الله، الله يبارك فيكم. كل واحد له يقرأ سبحان الله حتى نجد الأجر والثواب أيضا. نفس السؤال أطرح عليه مرة أخرى. السؤال الثالث: كيف يكون تمييز العدد من 3 إلى 10؟ تمييز العدد من 3 إلى 10 يكون جمعا ومجرورا، ويكون مخالفا من المميز في التذكير والتأنيث. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك فيكم. ما شاء الله. السؤال الرابع: ما هو الإعراب المنادى المضاف إذا كان مضافا؟ إعراب المنادى يكون منسوبا إذا كان مضافا. ما شاء الله، الإجابة صحيحة. هل من الممكن أن تقدم أي مثال لك؟ لا بأس. إلى هذا القدر. هل عندك أي مثال؟ مثله يا عبد الله. جميل، بارك الله. ما شاء الله، ما شاء الله. الطالب الأول إنه أجاب عن جميع الأسئلة، وجميع الأسئلة الإجابات كانت صحيحة. الله يبارك في حياته. ما شاء الله. الآن نتوجه إلى الطالب الثاني من الصف الأول كريم، فأطرح عليه سؤالا: كم العدد لأخوات إن وما هي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عدد لأخوات إن 5، وهي إن كأن لكن ليس العدد. ما شاء الله. هذا طالب اسمه زيد الله. والسؤال الثاني: كم سببا لمنع الصرف؟ لمنع الصرف 9 أسباب. جميل، ما شاء الله، الله يبارك فيكم. ما شاء الله، الإجابة صحيحة. السؤال الثالث: ما هو عمل كان وأخواتها، وما هو الاسم الأشهر لها؟ كان وأخواتها ترفع الاسم وتنسب الخبر، والاسم الأشهر لها الأفعال الناقصة. ما شاء الله، الإجابة صحيحة. السؤال الأخير على الطالب الثاني الصف الأول: ما هو تمييز 100 و1000 ومليون وبليون؟ تمييز هذه الأعداد يكون مفردا مجرورا. نعم، الإجابة مرة أخرى. تمييز هذه الأعداد يكون مفردا ومجرورا. مفردا ومجرورا، جميل، ما شاء الله. هل يمكنك أن تقدم أي مثال ل100 مثلا؟ مثل عندي 1000 ريال. ما شاء الله، 1000 ريال. أحسنت، بارك الله. السؤال الرابع. الآن نتوجه إلى الصف الأول باء. الطالب من صف الأول باء. الطالب الأول، لو سميت اسمك. سبحان الله. سبحان الله. أي سبب ينوب سببين؟ السؤال الأول. 3 أسباب كل واحد منها ينوب مناب السببين، وهي منتهى الجموع: الألف قرب المكسورة، الألف حتى يسمعك كل واحد. أجل مرة أخرى.
أعيد الجواب مرة أخرى. أي سبب ينوب سببين؟ 3 أسباب كل واحد منها ينوب مناب سببين وهي منتهى الجموع الألف المكسورة الألف الممدودة. ما شاء الله. أحسنت. ما هو التمييز العددي من 11 إلى 99؟ تمييز العدد من 11 إلى 99 يكون مفردا ومنسوبا. ما شاء الله. الإجابة صحيحة. نفس هذا الطالب إنه سيجيب على السؤال الثالث. ماذا يكون إذا دخل حرف الجر على الماء الاستفهامية؟ إذا دخل حرف الجر على الماء الاستفهامية فيسقط الألف من ماء الاستفهامية. ما شاء الله. مثل بما الأصل بما كذا مما عما لما. أحسنت. بارك الله. السؤال الرابع. أي كلمة تستخدم للسؤال عن ضمير العقول؟ تستخدم للسؤال عن ذوي العقول. تستخدم كلمة من للسؤال عن ذوي العقول. ما شاء الله. أحسنت. كل واحد منا يعرف أن هذه القواعد موجودة في دروس اللغة العربية، وما شاء الله هؤلاء اجتهدوا وحفظوا هذه القواعد، وإن هذه القواعد ستكون مستمرة وعندهم إلى ما لا نهاية ما دامت حياتهم. ما شاء الله. الطالب الثاني. نعم. السؤال: كيف يكون تمييز العدد من 3 إلى 10؟ تمييز العدد من ثلاثة إلى 10 يكون جمعا ومجرورا ويخالف المميز ويكون مخالف من المميز في التذكير والتأنيث. الإجابة الصحيحة. ما شاء الله. محمد عقيل. السؤال الثاني: هل يحتاج الواحد والاثنان إلى التمييز؟ إنهما لا يحتاجان إلى التمييز. كيف يكون التمييز مفردا منصوبا؟ يكون مفردا ومنصوبا. الإجابة ليست صحيحة، ومن الممكن نعطيك الفرصة لو يمكنك أن توضح الجواب فيعد هذا الجواب صحيحا، وإلا سيلغى هذا الجواب ولا تكون درجات لهذا السؤال. نعم. أما الوقت الأخ إنه لم ينل لهذا السؤال أي درجة أي رقم. الطالب الثاني إنه سيجيب عن سؤال ثالث: ما هو إعراب المنادى المضاف؟ إعراب المنادي المضاف يكون منسوبا مثل يا عبد الله. يا عبد الله. منادي لا يكون المنادى صيغة اسم مفعول. الجواب الرابع. السؤال الرابع: كم أسلوبا لاستخدام صيغة اسم التفضيل وما هي تلك الأساليب؟ تستخدم صيغة اسم تبذير لأساليب الثلاثة بمن أفضل الكتاب أفضل من الجوال بالألف واللام. الصوم هو الأفضل بالإضافة. القرآن أفضل الكتب. ما شاء الله. الإجابة صحيحة. الطالب الأول من صف الأول جيم، فريق جيم. الطالب الأول عطاء الرحمن. أطرح عليه سؤال الأول: ما هو الفرق بين لا النافية وبين لا الناهية؟ تعمل لا الناهية لفظا ومعنى مثل لا تكتب وقت الدرس. وأما لا النافية تعمل معنى لكنها لا تعمل لفظا مثل هو لا يكتب وقت الدرس. ما شاء الله. طيب. السؤال الثاني على نفس ذلك الطريق: ما هو إعراب المنادى إذا كان مفردا ومعرفة؟ إعراب المنادى المفرد والمعرفة يكون مبنيا على الضم مثل يا زيد. على علامة الرفع. صحيح. ما شاء الله.
السؤال الثالث، كم نوعا للظرف؟ للظرف نوعان: ظرف مكان وظرف زمان. السؤال الرابع، ما هو تعريف منتهى الجموع وكم وزنا له؟ هو الذي لا تجتمع جمع تكسير مرة أخرى. هو الذي لا تجتمع جمع تكسير مرة أخرى. وما هو و أوله يكون مفتوحا، وثالثها ألف، وبعد الألف حرفان أو 3 أحرف، أوسطها ساكن. ما شاء الله. الطالب الثاني، محمد علي شمسي، أطرح علي السؤال الأول، ما هو التمييز العقودي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تمييز العقود مفردا ومنسوبا. مفردا ومنسوبا. الإجابة صحيحة، إذا نحتاج إلى مثال نجد نوع من الشك فيه. 20 رجلا. 20 رجلا، الإجابة صحيحة. السؤال الثاني، ما هو تعريف الممنوع عن الصرف وما هو حكمه؟ هو الذي يكون فيه سببان أو سبب ينوب مناب السببين، وحكمه لا يأتي عليه الكسرة والتنوين. والتنوين، الكسرة والتنوين. الإجابة صحيحة، ما شاء الله. نود أن يسقط أحدنا لكن لا يسقط أحد، ما شاء الله. هذا يدل على الاستعداد، ما شاء الله، على جهود الأساتذة أيضا. السؤال الثالث، اسم الإشارة أولئك يستخدم للمذكر أو للمؤنث؟ اسم الإشارة أولئك يستخدم للمذكر أو المؤنث كليهما. ما شاء الله. الجواب. السؤال الرابع، بين 6 أدوات الاستفهام. هي همزة الاستفهام: هل، ما، من، كم، كيف. ما شاء الله، الإجابة صحيحة، ما شاء الله. إلى هذه المسابقة تمت، والأساتذة جهزوا النتيجة أيضا، وفي النهاية إن شاء الله